تكاتف الجهود لصد هالعدوان البربري الهمجي داعش، بهالتكاتف الجهود، بهالمحبة اللي بين المكونات، إن شاء الله النصر يكون حليف. إن شاء الله يا رب. تلتمر مع المكونات المتعايشة، بتلتمر. بهالمناسبة كمان حتى جينا نؤكد دعم الإدارة الذاتية وتآخي، مبدأ تآخي الشعوب بين بعضها ضد هالعدوان الغاشم. وبهالمناسبة كمان نناشد كل العالم، بابا الفاتيكان والمحبة للخير، البطريرك مار فران، التدخل بوقف العدوان البربري على أخوتنا تلتمر من جميع المكونات. نرحب بكم جميعا رسالة الحكومة الذاتية مقر بأشكال نعرفها على التلفاز. بعرف أنا كمان بدوري جينا طبعا باسم الإدارة الذاتية، جينا مشان نحييكم ونشد على أياديكم كمان، ونقول إنه أنتم بجبهات القتال أنتم عم تعطونا قوة وعزيمة وإصرار إنه نحن كمان نقدر نصمد ونسمع صوتنا للعالم كله. واليوم اليوم اجينا مشان هالشي نوصل كمان صوتكم لكل المنظمات العالمية، لكل يعني دمهم ما راح يروح على الفاضي. وقولة المثل فينا إرادة وفينا الله نحن، وحاطين قدامنا يعني ما يخاف من الله سوي حسابه كثير، هذول الجماعة ما يخافوا من الله، وإن شاء الله نحن قد هالمسؤولية جينا نحن مطمئنين الجهود إن شاء الله النصر حليفنا، والحياة بدها ترجع مثل الأول وترجع بوضع آمن وسلام مستمر. Partiyetê bi cî bîne, dibê giş em yek bin, em bi dest bi dest bin, çi Ereb, Kurd, Siryan, Şeşan, Aşûr, Siryan giş bi hev re bin, em dijî vê van vî dijminên olperest DAIŞ bisekinin û wî bişkînin, ji ber serkeftina Til Temir, serkeftina Rojava ye, serkeftina Kantona Cezîrê ye, serkeftina Sûriya pêşerojê ye, Sûriya demokratî ye. السلام عليكم. السلام عليكم. الفاتحة. يا اهلا وسهلا، ميت مرحبا، حياكم الله، يا اهلا وسهلا. وواجب علينا الكل نشد على ايادي بعضنا ونكون صف واحد مقابل هالقوى التكفيريه اللي تريد ترجعنا لعصور الجاهليه. فهذا المطلوب من كلتنا، انه نتحلى بالروح الوطنيه، بالهويه الوطنيه. ما بقى فيه لا مكون فلان.